الليزر آمن وفعال في القضاء على الشخير. الشخير أثناء النوم من الأمور المزعجة لصاحبها ومن حوله، كما يسبب عدم الراحة في النوم. وأسباب الشخير عديدة، ويبحث المريض دائما عن العلاج. يقول الدكتور محمد عماد الدين استشاري جراحات التجميل أن جراحات التجميل وصلت إلى علاج فعال وآمن لمرض الشخير بتقنية الليزر، ويعتمد العلاج أساسا على تشخيص أسباب الشخير باستخدام الليزر وبقياس مقاومة الأنف والبلعوم، ويتم العلاج بشكل آمن ونهائي في دقائق معدودة داخل العيادة. وأضاف عماد الدين أنه أصبح بالإمكان تحديد وتسجيل درجة الشخير ونوعه ودرجة توقف التنفس وتأثير ذلك على تركيز الأكسجين بالدم وعلى ضربات القلب ونشاط المخ أثناء نوم المريض بواسطة استخدام ما يسمى معمل النوم. وتابع أن نتائج العلاج بواسطة الليزر مشجعة جدا، ويمكن إجراءه تحت مخدر موضعي، كما أن المريض بنفسه يجب أن يشارك في العلاج، وذلك باتباع تعليمات محددة تبدأ بتقليل الوزن وممارسة بعض الأنشطة الرياضية التي تساعد بشكل فعال في التخلص من الشخير، واعتياد النوم على أحد الجانبين، وتجنب النوم على الظهر، والابتعاد عن التدخين وتعاطي الكحوليات والمنومات ومضادات الحساسية قبل النوم، والحرص على تناول كوب من الشاي والكولا قبل النوم، لأنهما يرفعان من درجة التنبيه لعضلات البلعوم لتقلل من درجة ارتخاؤها.